السلام عليكم ورحمة الله. خوتي هانين، كلشي مزيان؟ طلبوا من الله عز وجل كلشي يكون بخير وعلى خير. خوت، بغيت نرد على واحد التعليق ديال واحد الاخ. الجمعة اللي فاتت مشيت للسوق الاسبوعي، شريت هذيك الحجله وهذاك الطوس الصغير، وسمع المراة قالت لي راني درت معاك المزيان. كتب لي في التعليق: الغني طامع في المسكينة دير معاه المزيان. باش اخويا عرفتيني غني؟ حكمتي عليا بالغنى، الله يعطيك ويعطينا من عنده. انا خويا غير خدام، الدار هادي غير خدام فيها. الدار اخويا مولا فرنسا وانا اللي مقابل هنايا. هاد ال box وهادشي اللي كتشوف فيه عيطت ليهم، كان box قديم هنا، قلت لهم راه باغي نصوب هاد ال box هذا باش ندير فيه الدجاج. انا مريح مريح في الدار، خصني شي حاجة نروج فيها. قالوا لي مرحبا، الناس الله يعمرها دار، صيفطوا لي الفلوس وصوبت هاد العنبر هذا. وهاد الدجاج هذا راني كنشريه من الخلصة ديالي، الدجاج ديالي. وهاد ال box وهاد الشيء كامل راه ديال مواليه ماشي ديالي. تحكمش على المظاهر اخي، اللي غني اخويا راه ما كيضربش العتله. والفيديو السابق اللي شتيني نهار الجمعة راه شتيني كنزبار وكنشطاب اللي غني ما كيديرش كواك اخويا، كيجيب غير الخدام ورجع هو اللور. انا واحد من هذوك الخدامة اخي، باش تكون في علمك. انا يلاه قاديت الدنيا هادي، نيت باغي ندير فيها شوية الربيع والقزبر والمعدنوس، شوية ديال النعناع. كنت غني ما غنديرش بحال هكا، غندير كرسي ونريح ونجيب اللي غيصوب هادشي. والله يعطينا ويعطيك من عنده، هادشي اللي غادي نقول لك. وواحد القضية خوتي، انا راه ماشي ولد هنا، ماشي ولد البادية، انا ولد كازا. جابتها الوقت وجيت خدمت هنايا. علاش؟ حيت كنموت على هاد الحياة ديال البادية. اعز حاجة عندي هي البادية والطبيعة. ملي جات هاد الخديمه بحال هكا ما ترددتش. علاش؟ حيت انا من صغري عزيز عليا بحال هكا، عزيز عليا ندير شي حاجة بحال هكا نربيها، ديال الدواجن ولا بهيمات ولا هادشي ديال الغرس ولا، انا عزيز عليا هادشي هذا الخوت. وهادشي اللي كاين اخوتي، وسمحوا لي على هاد الفيديو هذا. انا ما جابتهاش الوقت شحال هادي نقول لكم انا راه غير خدام هنايا، حيت ما جات السلام عليكم الخوت انا عا خدام هنا. دابا جابتها الوقت، السيد كتب لي في التعليق هاد الكلمات هادو. دابا ضروري خصني نرد اخوتي على هاد الكلام هذا، باش نتوما خوتي تعرفوني انا الدور ديالي شنو هو في الدار. انا غير خدام اخوتي، وهادشي اللي كاين. يلا خوتي تبارك الله عليكم، حتى الفيديو اخر ان شاء الله.